كلنا شفنا فيلم محامي خلع اللي عرض قضية الشخير بطريقة كوميدية، لكن الحقيقة الموضوع مش صوت مزعج لشريك الحياة. الشخير خطر على صحة حضرتك. هو ليه بيحصل؟ أثناء النوم بيحصل ارتخاء في عضلات اللسان والحلق، بينتج عنه ضيق في مجرى التنفس، وده اللي بيعمل صوت الفايبريشن العالي. لكن المشكلة مع التكرار بيحصل انسداد جزئي أو كلي في مجرى التنفس، وده بيقلل الأكسجين اللي واصل للمخ، وبيعرض المريض لمشاكل في القلب والأوعية الدموية، غير إن هو بيحس بإرهاق وتعب طول النهار. علشان كده في مستشفى أندلسية ممكن تشرفونا ونقدر نعمل لكم تركيبة بسيطة على الأسنان تساعد على إبقاء مجرى التنفس واسع طول النوم، وتبقوا بصحة جيدة إن شاء الله.